أف يا حفيظ، الحرارة شديدة جدا، أشعر كأن الشمس فوق رؤوسنا. الحمد لله على وجود هذه الشجرة، وإلا لكان من المستحيل الجلوس هنا. صدقت يا خزيمة، في هذا الحر الحارق تعد هذه الشجرة نعمة كبيرة، ولكن هل فكرت كيف أصبحت هذه الأشجار الكثيفة قليلة جدا في المدينة؟ نعم، لقد لاحظت في كل مكان قد قطعت الأشجار القديمة وبنيت مكانها مراكز تجارية. نحن نقطع الأشجار لأجل احتياجاتنا، ولكننا ننسى أنها توفر لنا الأكسجين المجانية. الشجرة الكبيرة الواحدة تعطي أكسجينا لعائلة صغيرة لتتنفس براحة. حقا، كنت أظن أن الأشجار تفيدنا فقط في الحصول على الثمار والخشب. لا يا صديقي، الأشجار تمتص ثاني أكسيد الكربون من الجو وتلطف البيئة، وحيثما تكثر الأشجار وتكثر الأمطار ويقل خطر الفيضانات. هذا يعني أننا بقطع الأشجار نؤذي أنفسنا بأيدينا، ولهذا السبب تتحطم الأرقام القياسية لدرجات الحرارة كل عام. إذا لم نهتم بالتشجير الآن فسيكون التنفس صعبا في المستقبل. يجب ألا نكتفي بالحديث عن أهمية الأشجار، بل يجب أن نتخذ خطوات عملية. هذا هو الكلام الصحيح. هيا بنا لنجعل هذه الأرض خضراء من جديد. الأشجار هي رئة الأرض. إذا أردنا العيش فعلينا حماية الأشجار وزراعة أشجار جديدة.